السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ وياكم موتي، واليوم ويانا اوس. اليوم هلا. شباب عندنا vlog، لقاءنا ويا ماين مارت، ما اعرف شنو التجمع مال المتابعين باعوا هذا حتى هنا بس قناة طبعا. قبل بداية المقطع like واشتراك. شباب، راح اروح هسه اصب الاوسي game فيفا، اشوفكم بداية ال game ونهاية ال game. طبعا شباب، اول ما راح تشوفون وجهي على قناة اليوتيوب، بس نشرت على التيك توك طبعا. فقبل بداية المقطع، ايش قد وصلنا المقطع لايكات؟ بسرعة بسرعة. 50,000 حبيبي. بابا، 10,000. حبيبي. 10,000 like شباب. 50,000 10000. شباب، ما أقبل، 10000. ما أقبل، ما أقبل. هو انت قناتك كلها 100,000 حبيبي. حبيبي، 10000 100,000. like حبيبي، 134 الف يلا. مشترك. خوش. هدفنا نوصل 150,000، ف like واشتراك بالقناه اذا كنتم ما مشتركين. خلونا نروح ننتقل الى فيفا، نشوفكم انا من راح اختار، هو من راح يختار. let's go. هذا حاليا احنا موجودين وراح نختار الفرق. طبعا هذا اوسي. اوسي، ايش راح تختار؟ كل من الاخير شباب. انا راح اختار برشلونة طبعا يعني. انت روح على روحك. شباب، انا حختار ريال مدريد. هاكم شوفوا، تعالوا ننزل نلقى ريال مدريد. شباب، راح اشوفكم كل ما نقول جول، اشوفكم اللقطة شلون اقول، لان انا متاكد هو ولا جول راح يقول، واذا قول علي جول اكتبوا بالتعليقات. قولت انا الفايز، جول واحد. شنو قولت عليك انا كيفك؟ الفايز، اي حبيبي هاي. كيفك حبيبي؟ شباب، هسه نبلش ال game و let's go. شباب، هذا انا باليدار بالشاشه. يلا شباب، ويلي باع الكاتسي. شباب، طبعا ما لاعب فيفا 26، اول مرة راح العبها، اخر جزء لعبته هو ال 23. يلا شباب نبلش و let's go، كل ما اقول راح اشوفكم لقطه. let's go. طبعا انصبنا اول جول، اول جول. وين شلون؟ غشاش حبيبي. شباب، ذاك كاس العربية، شوفوا صبنا اول جول. خلطتك، خلط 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 يا حبيبي، خلط. شباب، خليني اشوفكم الجول. شو، ركزوا لي على الابداع، ركزوا لي، ركزوا لي. شوف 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 مبابي عطى بال90. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، اشوفكم الاهداف الباقيه. نكمل. وين تصب لي يا حبيبي؟ ما تصب لي. نكمل شباب، let's go. طبعا صبنا الجول الثاني مثل ما جاي تشوفون قدامكم، همين امبابي. طبعا اعذروني اذا طلعت بالشاشه. ركزوا لي، ركزوا لي على الابداع، ركزوا لي على الابداع. شوف شنو هاي؟ فيفا، الله بالخير، الله بالخير فيفا، ما طلعت الجول هاي. اي طلع اول. وش، ركزوا لي، دوف، يا رب، يا الهي. روح البنوة خراب. شباب، ما عليكم يمي. لا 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 لا، نكمل. تم تسجيل الهدف الثالث. تعبان والله تعبان. خوان غارسيا تعبان. ركزوا لي، ركزوا لي على الباصات، التيكي تاكي. ركز لي، ركز لي. باع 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 باع، نانا باص نانا مبابي بيلينغهام الثالث. يا الهي. شباب، بما ان الاهداف كثرت، فانا اقول ننتقل لكم للنتيجة النهائية ونشوفكم ذاك الوقت ايش قد حصير. غشاش. من غشاش؟ انت. ليش غشاش؟ كله تبوق من الطوبه وتروح. وش تبغى؟ لازم اقطعها يا حبيبي. يلا شباب نكمل، شوفكم النتيجة النهائية ايش قد تصير، واوسي راح يلعب وانا بعدني ما لازم اليد. يلا let's go. هاي شوفوا قطعتها وانا لازم اليد بيد واحده. يلا شباب ننتقل للنتيجة النهائية. روح. طبعا اوسي قرر الانسحاب بعد نهاية الشوط الاول. 4-0 هذا جاي روح، أنت تشوفوه. غشاش. ما يقبل غشاش نكمل. شباب. ويريد بس 4-0. صورني عطواني. يريد بس 4-0، فهنا نقدر نقول انا الفايز، واوسي انا احسن منك، واعترف لازم لا تعترف. حبيبي، لا حبيبي. اعترف، اعترف. انا احسن منك. دروح. اعترف اكبر أنا. noob انت. اعترف انا احسن انا منك. اكبر noob. اعترف أنا. انزل لي ماينكرافت، انزل اعترف انا لي. احسن منك. ما اعترف حبيبي. اعترف انا احسن منك. ماكو. ما يعترف شباب. منوب انت، منوب. نقول له منوب. ابلع ابلع. حبيبي منوب. ما خلصنا game. أي شباب. فيفا، حاليا نريد نستعرض لكم المكان شلون يعني شكله هنا. شباب، طبعا اكتشفنا اشياء. هنا اكو بيسيات، والله شكلها رهيب. باع شباب، ال PC. باع. يستعملون ال Paper Engine، تصدقني. شوفوا هنا كلها بيسيات، وهنا همين اكو بيسيات، ما اعرف اسعار. هنا اللي يبيع الرامات مالتهن، هذا حيصير اغنى شخص بالكون. اي شباب. انت ايش تسلك؟ حبيبي ها هي. سمعتوا والله. شباب؟ يمي. يسلك، يسلك شباب. ليش يسلك؟ كيف؟ ها؟ كيف؟ ليش تسلك؟ كيف؟ كيف؟ كيف تسلك؟ كيف؟ يلا شو تسوي؟ قدامك الشباب، انا ما احكي. قضاها بس تسليك. الصغير ما يحكي. ما حدا حيحكي شباب، لان اوسي قضاها بس تسليك علينا هذا. الصغير ما يحكي حبيبي، يلا امشي قدامي يلا. ما راح نحكي شباب، ما راح نحكي. يلا حبيبي قدامي يلا. شنو هاي؟ خلصنا حبيبي، خلينا نروح ننتقل لل event. يا بنت، شو وقت يبدي؟ بعد ما بغادي. هسه من يبدي؟ يلا العاد يلا شباب. كبرنا طبعا على الاغنية. إيه. صار الوقت حتى نصب الاوسي بالطاوله. لا حبيبي. هنا. هاي هناك طوبة مودي. لا لا، لازم نصب له حبيبي. هاي طاولة جبت. فادري ال vlog شوية صار قصير هيك شيء. شباب يمي، اذا ما فوز عليك. ها؟ اذا ما فوز عليك. تخابرني خابرني. أنت خابرني. رقم نهايته 89. يلا حبيبي. شباب، خلينا نشوف شو يسوي لي. بس هو طبعا منو؟ تعرضنا للغانه، اثنيناتنا ما نعرف نلعب هذا. لا شباب، سحلته. يجيب هاي هيك. سحلته. بوم، يكبسها. كذاب كذاب. تعال. سحلتك. من كذاب؟ سحلتك حبيبي. شنو سحلت؟ شباب، يجيبها بوم يكبس. سحلتك حبيبي، يجيب سحلتك. يكبس. انت noob. وصل لي، ما توصل لي حبيبي، ما توصل لي. كيفك؟ ما توصل لي. مو كيفك يا حبيبي. طبعا ما شباب، توصل. شوفوا هذا منو. شباب. تعال، شوفوا تعال، هذا. تعال، هذا تعال، هذا. تعال، شوفوا تعال. منو، اتحداكم. شوفوا اليوم منو هذا. جنرال يرسل تحياته. هذا الجنرال، شوفوا هذا المسالم مال ال server. أي هذا. والله شباب. شنو farm ات؟ اكثر هو لا سوينا لنا farm. اي. farm مال PC ات، تعال شوف هناك تعال. farm مال رامات. وال PC ات. شباب، شوفوا هذا يريد، ما ادري شو يريد يسوي farm. نعم، نحن نلحق وراءه، ما نعرف شو يلا، جاي يلا. يسوي. farm. راح يصب لنا. شباب. شباب، طبعا ما ادري ايش جاي يسوي. حيصب لنا واحد. الله، لقطات سينمائية شباب، لقطات سينمائيه. 11. ما شو يسوي الشباب؟ واعو، اكبر فارغ بال server هذا قدامنا، بس farm ات يقضيها. بس اقضيها farm ات. ايه. وتوقعت انا اطول من موزي. دباعه شباب، ابن الزغير. شباب، انا اطول واحد بهم، حتى اطول من سنار. اي والله. ما ادري فيه كثير. قلتين. اصعد هنا ريبل، اصعد صعد هنا. هنا. اي، صرنا اطول منك حبيبي، يلا. انا اطول منك. ها، هجوم العمالقه. شو نسوي والله ما بعد؟ توقعت اوسي هالقد كبير. شباب، ننتقل لل event لان هواي طولنا، يلا. اي والله. حاليا امام full. الشارع هذا. والله أجواء full. الا full اجواء، واحد اجواء. أي وهنا والله. عندنا مرتضى شباب، جاي يطقطق صور. شوف هذا شباب مرتضى، هاي انت طلعت بال vlog، هاي انت طلعت بال vlog. هذا شباب دانيت الممنتج، هذا قدامكم، شوفوا. وهسه شباب ننتقل لل event بعد ما قلت لكم الف مره. هاي عاشر مرة يقول لكم هاي عاشر راح مرة قلت ننتقل. لكم راح ننتقل لل event، يلا. من قلب ال event هذا عندكم ابو الاواسيس. شوي لازم يعطيكم حركات. هنا عندنا سلار والشباب جاي يطقطقون صور. نستقبل مؤسس ماي مارت عبد الرحمن كريم. مرحبا جميعا، أنا عبد الرحمن، أنا سعيد جدا لتأسيس مجتمع ماين مارت المختص للعبة ماينكرافت في العراق. شكرا لكم جميعا، كان معكم عبد الرحمن. طيبة، طبعا صارت اكو فقرة اسئلة واجوبة، شاركت انا طبعا، فاتمنى افوز. اذا فزت، اصلا هذا المقطع 10,000 like، يلا خلينا نشوف اذا فزت ولا لا. طبعا الفقرة الثانية بعد استعراض العوالم، فخلينا راح تبلش ال game، فاللي ما ملحق يعني. GG. على الف الحمد لله والشكر، اخذت المركز 43 من اصل 83، نص. المشاريع. خسارة. معنا الشباب كلها الطيبة موجودة. عندكم هذا لوكو، اشوفه طلع بال vlog. عندكم هذا الممنتج، 83 المركز الاخير، الف مبروك. لا لا، اني 43. والله شباب، بوري من هذا الزين. شباب، طبعا انظلمت، اول ثلاث اسئلة ما طلع لي، وهذول طلعت لهم الاسئله، ف ما طول مركز 43. وصلنا هذا المقطع 43 الف like، واي مو ما شكسوكه. اللي شباب، جاوبوا يلا. تاخذون screen من الجواب مالتكم وال points وتدزون اياهم على الصفحه. حنسوي قرعه ونختار واحد. شكرا، ما نريد. let's go. شنو هو؟ let's go شباب. عندنا هنا مشاركة اخيره، ما ادري منو، ايات ما اعرف شنو، بانيه ما ادري ايات الحطاب اسمها، بانيه ما اعرف شنو صراحه. شباب، تصفيق تصفيق، هذا كل حد يصفق. شوفوا شوفوا هذا البناء، شوفوا شباب هذا بناء ايات الحطاب. نعم، ما ادري اذا جاي تشوفون لو لا، بس انا جاي قلب الكاميرا الاماميه. نعم، ما واحد سلم سلم، تعال اطلع بال vlog، تعال. شرد شباب، ما يريد يطلع بال vlog. تعال اطلع بال vlog، سلم. شباب، سلم عليكم. نعم، ف ننتقل، ما ادري شنو الاخير، راح ناخذ break 10 دقائق ونرجع لكم. let's go. okay شباب، لهنا وصلنا نهاية ال vlog، اتمنى يكون نال على اعجابكم. كان وياكم موتي او ليث. اعذروا اذا ال vlog شوية قصيره، بس صارت هواي احداث وما لحقت اصورها لان كنا بث. مع السلامه، bye bye.